ونشوف صاحبنا ده شكله بيحب الشطة عشان كده بياكلها، نشوفه. طالما بتحب الشطة بتاكلها ليه يعني؟ انا قلت بقى ان انت مفيش منك وهتاكل وبتحب الشطة. ايوه كده، مش شطة، خليك بقى ارجع لاصلك. هلا ده بياكل منديل يا ابني، مش هيطير عنك الشطة. اشرب لبن، اشرب لبن، مش قدها بقى يعني بتاكل الشطة ليه؟ تمام، مش بتحبوها ولا قدها.